يا هاجسي ما يقبل الوضع تاخير، عجل وعطني من جزيل القوافي، صخر لي الشرد من القاف تصخير. تصخير نجم ومن ظنا حرب، لا فيها البيوت محمسات الجماهير. لو كان لمرشد ولنا انصافي، قدمي شواعير وخلفي شواعير وفير، وانا مع هالطيب وافي. برفع البيضة على طويج والنير، راية بياض بكل ضلع شافي ترفع لسمحين الوجيه المسافير. يتمان مروين السيوف الرهافي، عيال ضيغة من نسل عرار وعمير، المنسب اللي ما عليها اختلافي. همروس عبده يوم صوال ومغير، وقت مضى قبل زمان العوافي. يوم الفعايل بالسيوف البواتير والخيل، فيهم مجبلات ومجافي. على العدا علقم ونار وزمهرير، وللصاح بحلى من طعم كل صافي. ونجيتهم باللطف واللين والخير، يقول ابن شرهان وقال كافي. اللي عطى هجف البكار الخواوير دليل، ولا ما على الناس خافي. لو جيت بذكر فعل قوم مشاهير، يعد لي ميقاف ويشيب قافي. لا شك بذكر موقف للمناعير، موقف خوالي يستحق اعترافي. ميقافهم يحتاج ذكر وتصوير، ومعروفهم تاج على المتن ضافي. رعى الوفا ما يستحق المعاذير، وجحاد معروف الرجاجيل هافي. يرفع لهم رايات بيض مغاتير، وعمهم بالمدح لو ما يكافي. ورج السموحة سام بالقاف تقصير، مهما قصدت ابيات شعري اضعافي. عويد بن ظاهر بن مظهور السرحاني الشمري.